عملت تورتيه صغيرة عشان افرح بنتي. معلش انا اسفة بقى على السرعة بتاعة الفيديو، كان لازم ان انا اسرع الفيديو عشان انجز وقتي. كهرباء قطعت للاسف، كهرباء قطعت، قدر الله ما شاء فعل. اسفة بقى على الاضاءة مش واضحة عشان الكهرباء قطعت. كده خلصنا كده التورتيه بتاعتنا وده شكلها النهائي. دلوقتي بنتي بقى قالت لي يا ماما خلصت التورته يا ماما، طب يلا قطعيها بقى عشان ايه، انا عايزه ادوقها. فطبعا هي اللي كانت طالبه مني التورتيه الصغيره دي، بقى لها فتره بتقول يا ماما اعملي لي تورتيه صغيره. فانا كنت ايه، قلت لها ماشي هعمل لك. فانا كنت مأجلاها اما تخلص الامتحانات، وخلصت الامتحانات فايه قلت افاجئها بقى وعملت التورتيه الصغيره دي ليها. ما شاء الله التورتيه جميله جدا. شاركوني في ارائكم بقى، لو التورتيه دي فيها حاجه غلط قولولي عليها. انا عملت بالمكونات اللي متوفره عندي اللي لقيتها موجوده. لو في حاجه قدامكم مش شايفينها غلط قولولي. انا بحب ارائكم، وبحب انكم تشاركوني في كل حاجه بعملها، وبحب انكم انتوا تبقوا معايا في اي حاجه بعملها. واي حاجه تقولولي، لو في اي حاجه اكتبولي في الكومنتات. لو في اي حاجه مش حلوة فيها او اي حاجة. انا بصراحة عملت من مكونات من البيت اللي موجودة عندي، ما جبتش حاجة من برا. كل الحكاية هي حوالي 3 معالق كاكاو وحوالي كوبايتين دقيق بس، وعملتها بالشوكولاتة. ودي الشوكولاتة اللي فوقيها، طبعا الكريم الشانتيه طبعا انتوا عارفينه. ما شاء الله بصوا، انا رافعه الطبق للكاميرا عشان تشوفوها. ما شاء الله بصوا، مليها بقى شوكولاته من جوه كده ومن فوق كريمه. والالوان اللي عليها دي بقى دي حلويات، انواع حلويات من اللي بتبقى مبشوره عند العطار، بتتحط على التورت والحاجات دي. بصوا اللي عليها ديت انواع حلويات بتبقى مكسره كده، بتبقى شكلها حلو قوي على التورت والحاجات دي. بحب اجيبها بزين بيها، بتبقى جميله جدا. حبايب قلبي، انا قلت بقى ايه اصور معاكم التورتايه دي الصغيره اللي انا عملتها عشان بنتي خلصت الامتحانات. فقلت ايه افاجئها بقى. هي من بدري بتقولي يا ماما اعملي لي تورتايه، فقلت لها اما تخلصي الامتحانات، وهي خلصت بالسلامه ان شاء الله، بالنجاح يا رب لكل اولادنا واولادكم. خلصت امتحانات نص السنه، فانا قلت افاجئها بقى اعمل لها التورتايه اللي هي طالباها مني من بدري، وانا كنت مكسله عملتها لها النهارده. حبايب قلبي، لو وصلتوا معايا لحد بقى كده، لايكاتكم واشتراكاتكم بسبب التورتيه الحلوه ديت. واي حاجه شايفينها مش كويسه قولها لي، واكتبوا لي في الكومنتات التورتيه دي تدولها كام من كام. يعني لايكاتكم بقى واشتراكاتكم، وقولوا لي يا حبايب قلبي التورتيه دي لو فيها حاجه غلط وشايفينها قدامكم قولوا لي عليها. انا بحب ارائكم واحب انكم تشاركوني في كل حاجه، واحس انكم انتوا كده موجودين معايا في كل حاجه بعملها. اكتبوا لي في الكومنتات لو فيها حاجه غلط في التورتيه دي، اكتبوا لي. انا قلت افاجئها واعمل لها التورتيه الصغيره دي عشان خلصت امتحانات. حبايب قلبي بصوا، انا برفع الطبق للكاميرا عشان تشوفوه، عشان اصل الكاميرا ظلماها بصراحه، كهرباء قطع عندنا وهي كاميرا الموبايل ظلماها مش مديالها حقها. حبايب قلبي انا كده هختم معاكم الفيديو. لو وصلتوا معايا لحد كده، لايكاتكم واشتراكاتكم فضلا ليس امرا. يا رب تكونوا بخير من داخل مصر وخارج مصر. ودلوقتي يا حبايب قلبي كل سنه وحضراتكم طيبين. اوعوا تنسوا اللايك والاشتراك، حطوا اللايك يا حبايب قلبي. كل اللي بيشوف قناه الهاني من البيت يحط لايك فضلا ليس امرا يا حبايب قلبي. ودلوقتي يا حبايب قلبي اقول لكم ايه، استودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه. انا كده ايه، انا طبعا هحاول اختم الفيديو بقى كده. حطيت الطبق طبعا عشان انا كده طبعا هطلع لها، هي كل شويه تقول يا ماما هات التورتايه.